ابى اسوي ال65، لكن اكثر شيء يكلموني عنه البهارات الخشنه. لا تحط بهارات خشنه، البهارات دايم خليك على اي نوع اللي هو تكون المطحونه. اي قلي دايم او فترة شوي تطول لا تحط بهارات الا اللي مطحونه، على اساس ما تحترق وياك. الحين بنتبلها طبعا بتتبيله بدائية عندنا، لكن الوصفة بنزلها هنيك، ناقص كم شغله، ابى انزل لكم post كامل فيه كل شيء تحتاجونه. مشي الوضع، مشي موت بالطق. لا، ابى امشيها الحين، لكن انا بنزل، اي لا، ابى استخدم اللي عندي. مقادير. المقادير بنزلها post. تدري كم تاخذ؟ كم؟ نص ساعة خالص. زين. يا طبعا نزلت الحين بهاراتي ونزلت شوية ملح. انا اليوم ما استخدمت، ما عندي روب، فنزلت شنو؟ اللبن. بعد ما تبلناها الحين ننزلها على دهن حامي بدون طبخ، بدون شيء، ونخليها تقريبا ربع ساعة الى 20 دقيقة. الصبغ انت تقدر تستخدم فيه خلاصة الشمندر او اي شيء يعطيك صبغ طبيعي. تقدر تستخدم بديل الاصباغ الصناعية هذه اذا انت ما انت مستحسنها، لان تجيني تعليقات تقول ابو حمود هي مضرة. تقدر تستخدم الشمندر. وشلنا الدجاج الحين، اخذنا من نفس الزيت، بنزل عليه البصل، اخليه لين يتحمر، بعدين انزل عليه اللي هو الفلفل البارد معاه. اخر شيء انزل الثوم وباقي الخلطة. شوف شلون تسبكت، ترى ثقيلة معاي. والفلفل الحار اختياري. الحين ننزل الثوم المبشور. شوف بعد ما تشوحت وياي الاطراف، ها نزلنا عليها الثوم. الحين عاد بننزل شنو؟ باقي الخلطة. هذه خلطة ال65. بعد ما نزلنا الخلطة ننزل عليها ال chicken، وننزل اللي هو شنو؟ الكاتشب، مقدار تقريبا بيالة ونص، وخلصنا. هذا هني بدون فلتر، انا ترى ما احب اصورها بفلتر، لكن ان شاء الله يطلع فيها صوت. شوف شلون غرقانة بالصوص، تعطيك نكهة مو طبيعية مع عيش ابيض. نبي ننزل عيش ابيض مفيوح عادي. شوف عيش متفلفل، عيش ابيض مفيوح عادي. الله، فوقه اللي هو ال65. والحين ننزل عليه ال65. شوف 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 لي على هالحمسة شلون صارت. شوف شوف شوف، ما تبي أزين منها. يا سلام. خضراء ال65 هي أكلة حمراء بجميع مطاعم العالم. يقول لا مو حمراء. لا لا، ما قلت مو حمراء. ها. انا ما قلت مو حمراء. انزين. انتم تفتحون على اساس انزل عليها. ها. ال65 ما تجي باللون هذا. ها. يجي لونها احمر، ما يجي لونها وردي. هذا اي لون؟ وردي يطبع بليد. ها؟ بليد يطبع ما. هذا الحين تغسل خلاص. لا. تغسل. ما يجي باللون. ها. انت تبي 65 الطريقة صح؟ بكره نطلب لا، ما بيعاني. الطريقة صح، علمني. ما يبي ال 65 تحط عليها معجون طماط. ما ينحط عليها معجون طماط نهائيا. انا احط معجون. كيف؟ اسوي. احنا نقول دايم اصلا كل طبخه بعد رمضان. لو زين، ما راح انسى ترى. اللي قال سالفة. ما راح انسى. يا ولد لا اسويها لكم راح تشوفون، مو تقول ما يصير مع معجون طماط. ايش رايك فيها ابو ضرار؟ للامانة ايش رايك؟ مو طبيعية. ها. لا لا، الدب ما ماكل. بينتقد لو ان دموعه وهو ياكل. ها؟ اكل عيش طاح خلاها. ها. مو حلوة. والله ما اكل عيش الحالة والله. ما قلت مو حلوة. ها. ما قلت. بس 65 مو. ما فيك حيله، ما فيك هذه حيله. 66. زين اسالك بالله نزل. ها. هذا 65 طريقتها. اي هذا الاصل. احنا في رمضان هذه. أيوة. انا عارف. ها.